ميتة ميتة من الجوع، فراح اسوي اندومي، بس اندومي حار نار. يعني شنو؟ يعني spicy. نوني صار لي 13 سنة، 13 سنة اكل اندومي. المفروض شركة اندومي تنطيني جائزة. نعوف الاندومي ينسلق، وهنا أنا حضرت الفلفل والبصل الاخضر والجزر. شوفن بنات، لما تنظفن قولن بسم الله، ترشن معطر جو قولن بسم الله، بخرن البيت، ولما تبخرن البيت قولن بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. وانت تبخرن تشغلن المعوذات، المعوذات جدا ضرورية تشغلنها يوميا. احنا ما نعرف نفسنا منو يحسدنا، ما نعرف. اكو ناس تحسد، اكو ناس تخلي عينهم على حياتك، تخلي عينهم على كل شيء بيش. فيا بنات، حتى انه انت مثلا ما يصير بيك شيء او تتاذن او تنضرن، لانه الحسد يخليك دائما انت مالك خلق اي شيء تسوين، و اي شيء بيه خير الك وبيه صالح انه الك تبتعدين عنه، تكونين مقيده، ما تقدرين تسوين الشغلة اللي بيها خير الك. زين، لا تقدرين تدرسين، لا تقدرين تشتغلين، كل شيء ما تقدرين تحسين اي شيء ممكن تسوينه، بس لما توصلين شغله بيها خير الك ما راح تقدرين تسويها، تحسين اكو شيء يمنعك، اكو شيء ما تردينه. هاي هنا انت هنا محسوده. فانت هنا لما تكونين محسوده شو تسوين؟ بيدك سبحه، استغفري، استغفر الله، استغفر الله، كلش هواي استغفري. زين، واقري المعوذات كلش هواي قبل لا تنامين، وسمعي المعوذات كلش هواية. لما تصلين تدعين يا رب تبعد عني كل حسد وكل عين، يا رب تنطيني الصحة والعافية. بعد ما تكملين صلاة تقولي بسم الله الرحمن الرحيم. سمي على نفسك، سمي حتى على وجهك، والله العظيم زين. شو سوون؟ لما تسوون هيك انت راح ترتاحن، راح تحس انه اكو فد شي هم وانزاح من عليك. فانت ايش قد ما حتى لما نسبحن وقبل لا تتوضن، اللهم صل على محمد وال محمد، تسمن على جسم جان كلش هواية، وانت تسبحن تسمن وبعدها تتوضن وتصلن وتدعن وكل شيء سوت. زين، دائما خلن اسم رب العالمين وياكن دائما. زين، حتى انه حياتكم تصير حلوة وما تتاذن ولا يصير بيكن شيء. okay، عافية، سمعي كلامي. الله الصمد لم غير مدين.